la famille، ça va ça va؟ كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ودائما مع الجديد في عالم الطلامط والصالونات المغربيه. اليوم هبطت كالعادة لدرب عمر عند سي ميلود بطبيعة الحال باش نصور لكم اخر ما كاين في المبره المطروزه بالموزون والبروكار. وقبل ما نبداو كنتمنى اللي اول مرة يشوف القناة ديالي ومازال ما دار abonner يديرها دابا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. ومن بعد غادي نخليكم مع سي ميلود، غادي يعطيكم معلومات على هاد جوج الانواع ديال الثوب، المبره المطروزه بالموزون والبروكار، وغيعطيكم حتى الاثمنه ديالهم. ولكن قبل غنخليكم مع واحد الجولة في المحل وواحد الفقرة قصيرة غادي نقربكم من هاد جوج الاثواب، نصورهم لكم عن قرب، ومن بعد عاد نخليكم مع السي ميلود اللي غادي يعطيكم المزيد من الشروحات، فخليكم معايا. السلام عليكم متابعينا الكرام، مرحبا بكم. كي وعدناكم دائما الجديد، مرحبا بك. اليوم غنوريك هذا المطروز، يلاه جبناه جديد، الموزونه ديالو، اللوينات ديالو يبان لك مزيان، والارض ديالو مرخمه، الارض ديالو مرخمه، شتي كيفاش دايرة، وفيه حتى ال simple ديالو حتى هو مرخم، شتي كيفاش داير ال simple ديالو تيبان مزيان. وكاين كذلك هذا التال ديالو ديال الفرماجات او ديال الديكورات كيفاش داير، ها هو يبان لك مزيان. هذا اللوينات ديالو كيفاش دايرين، كيفاش حتى الظهر ديالو تشوفي كيفاش منجوج، شوفي الظهر ديالو كيفاش منجوج. هاد ال uni ديالو مخدوم بالطريقة ديال l'embosse، هاد ال uni هذا الطريقة ديال l'embosse ديالو كيفو كيف هاد الطريقة باش مخدوم، هذا باش مخدوم l'embosse، اللوان ديالو هما هادو اللوان ديال l'embosse، شوف كيفاش دايرين، هادو هما اللوينات اللي كاينين فيه. بالنسبة للورده ديال هذا والثاني ديالو ديال 420 درهم، هذا 420 درهم الثمن ديالو. هذا l'embosse ديال 170 درهم معروف، 170 درهم هذا معروف. كاين اللي ناقص عليه في ال qualité وفي الثمن، ولكن اللي ديالو هو بحال هذا بالضبط، الثمن ديالو هو هذا 170 درهم. وكاين واحد البروكار اخر جديد ربما راك شفتيه، واقيلا هو هذا، هو هذا كيفاش داير، وفيه اللوان ديالو، فيه حتى هذا ديالو carreau ديالو، وفيه واحد le carreau اخر زوين هذا ديالو، غادي يبان لك مزيان، وفيه اللوينات ديالو، وفيه حتى ال simple ديالو، ال simple ديالو هو هذا. هذا الثمن ديالو معروف، هذا 250 درهم ديال هذا 250 درهم. هذا ماشي بروكار ديال البلاد وماشي بروكار عادي، هذا معروف 250. وفيه اللوان ديالو، تشوفي اللوان ديالو هما هادو، اللوان ديالو هما هادو يبانوا لك دابا. هادو les gammes ديالو، فيه الباج، الباج ديالو، فيه كذلك ال motif الثاني ديالو، وفيه ال motif الثالث ديالو هو هذا motif، وفيه ال simple ديالو، هذا هو ال simple ديالو، شتي كيفاش داير، هذا هو ال simple ديالو. وكذلك فيه هذا اللوين الاخر، تشوفي دابا كيفاش داير اللوين ديالو الاخر، كيفاش داير، كيفاش منجوج، كيفاش مخدوم. وكذلك حتى هو كذلك فيه الثاني ديالو وفيه الثالث ديالو، هو يبان لك مزيان، وال simple ديالو. وكاين هاد ال vert eau حتى هو زويون، ال vert eau شتي كيفاش يبان ال vert eau، هانت يبان لك هنا مزيان، هنا يبان مزيان، فيه الورده وفيه كذلك الثاني ديالو وفيها الثالث ديالو سوا فيه، وال simple ديالو. والزرق اللي معلق هو هذا، هو يبان لك، هو تا هو يبان لك، هو هنا يبان لك مزيان كيفاش داير، يبان لك حتى ديالو الثاني والثالث ديالو كذلك، شتي كيفاش، وال simple ديالو. ولكن الا بغيت تخدم مع لين بوست تخدموا معاه، كي تخدموا بعدا مع لين بوست اللوان كاملين ديال لين بوست، ها هذا يمشي مع هذا. كاين ثاني هذا، ثاني هاد الاول تيمشي مع هذا، كاين الثاني تيمشي مع الزرق. كيفاش يبان شتي باش يبان لك مزيان لين بوست. راه كاين هاد لين بوست هذا، شوفي مزيان، يخليك ماشي مشكل. كاين كذلك ولا خليك معايا، كاين ال ramage، ال ramage معروف هذا، ramage brillant هذا، شتي كيفاش جاي، هذا 175 درهم، هذا معروف الثمن ديالو 175 درهم. كاين قل، كاين 120 110، ولكن نفس les qualités، لا ماشي بحال les qualités، حيت تتشدو الثوب بيدك غادي يبان لك الفرق اللي كاين، اما في الشوفه راه غادي يبان لك بحال، ولكن تشد الثوب بحال هكا غادي يبان لك كيفاش مخدوم، كيفاش منجوج، الظهر ديالو كيفاش داير، شتي كيفاش داير الظهر ديالو يبان لك مزيان. هذا ولينا نخدمو معاه. السامبلات اللي تيمشيو معاه بحال هادو، اي لون بغيتي تدخلو، الباج، الدوري، البلوسيل، الكرونا، الغوز، التيركوا، الموطارد، على حسب bleu ciel، على حسب كل شنو تيبغي يدخل اللوان. كاين هذا، كاين ثاني هذا ثاني تندخلو ثاني هذا، هاد الموبرا ثاني تنديروها مع محفره، هذا في الفرماجات، في les coussins، في الفيصان. وال uni راه معروف، ال uni راه معروف، شتي كيفاش هذا حتى هو فيه laine bosse، حتى هو فيه laine bosse هنا، هذا ديالو ال simple ديالو هو هذا. كذلك حتى هو اللوينات الاخرين ديالو، شتي كيف موبرا محفره هادي، شتي كيفاش تبان. بشحال هادي الثمن ديالها؟ هادي 140 درهم، هادي 140 درهم. حيت كانت وحده ال deuxième ديالها كنديرها 70 درهم، ما بقاش ال deuxième، ولكن كاين فرق بين ال deuxième وال première، كاين فرق في حتى في اللمسة ولا حتى في الشوفه، ولكن في اللمسة يبان لك اكثر، يبان لك احسن. مرحبا بكم، الراس والعين، اللي بغى شي حاجة مرحبا به، تواصل معنا، الارقام التليفون راه كاينين تحت ان شاء الله. مرحبا بكم، واللي خصو شي حاجة راه نصايبو مع الراس والعين، والف الف مرحبا، كنشكركم بزاف. وهكا la famille وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى نكون فدتكم ولو شوية وقربتكم من الجديد في عالم الطلامط وصالونات المغربية. وريتكم هذوك جوج الانواع ديال الثوب، المبرة المطروزه بالموزون والبروكار. وكنتمنى اللي اول مرة يشوف القناة ديالي ومازال ما دار abonner يديرها دابا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. ودابا ما بقى ليا غير نقول لكم ciao ciao la famille. كل التوب راه الخديه ديالهم محطوطة تيبان لك كل حاجة بوحدها. كاين حتى les coussins، شوفوا مزيان. هذا هما les stores ديالك، ما هادشي دوري الباج دائما خدامين، دوري الباج. شوف هادو كنا صورناهم في les gammes. كنا صورناهم في les gammes ومعلق هو. شوف. تنزيدو les panneaux بالجناب، تنزيدوهم هذوك على حسب الطلبات ديال ال client.